قاريت حليت الكراج، جيت باين نحل المالا، ضربت فيا النار، جيت باين نطفي فاتت النار، جيت خدت نجيب في couverture باين نطفي ولا شعلت راحت. كي شعلت جاو les extincteurs الواطا معيا يطفوا، ما بغا ما طاقوش يطفوه، قدر الله ما شاء فعل. هذا اللوطو هذا ما عندي أنا ندور به، هذا ما عندي رزق الذراري، هذا ما كان. امين يا رب العالمين. كارو جاي يدخل الدار بيقلع صوالح، حل المالا شعلت اللوطو باكملها، جينا نطفو ما سي شعلت سي 3 مترات ما تقربش. انسان هذا زوالي عنده 5 دراري، عنده هذا الرقة ياكل بها كسره، ما عنده l'assurance، ما عنده حانوت، ما عنده ما يسعى والو، منهارو وقاعد واقف. نطلبوا من الناس اللي فيها الخير، ورانا في شهر رمضان، الناس تعاونوا لا في سبيل الله. احبابنا وليدات تيارت، الناس اللي فيها الخير من تيارت ولا برا على تيارت. محمد هذا خونا وانسان خونا، وكان des fois يجي يخدم معنا حتى في l'arrêt، قوت ولاده، خطرات يقعد حتى 10 تاع يغيب يسترزق ويوصل بين مد القوت تاع ولاده. السيد نعرفوه غاية، انسان محطم محتت، هذا ما عنده، لو كان ما يدورش ويدور المفتاح ما ياكلش الكسرة. نعاونوا خونا باللي كاين. كي طليت من هيه حبست، كي شفت اللوطو ما قلت السيد يقعد حي، ما والله ما قلت يقعد حي. المهم كي شفتو حي الحمد لله، بغيتو ربي ورانا في شهر الرحمة ورانا قريب الليلة 15، عاونوه عاونوه عاونوه. هذا جارنا مسكين تقدرت عليه، راه جاي يحل في المالا مسكين، يحط في الصوالح، تقدرت عليه وحل المالا، هي شعلت النار directe في اللوطو وما طفاتش، ما عينا نجيبو في l'extincteur من عند الواطه منا، عينا نطفوا فيها وما بغاش تطفالنا، حتى اللي تما كملت كاع جات ال pompiers طفاتها. ونحوسوا احنا ان شاء الله بربي، رانا في شهر الرحمة وشهر الغفران، اللوطو هذه راحت، احنا نحوسوا الناس باه تعاونوه، الناس اللي فيها الرحمة يعاونوه في سبيل الله، وجزاكم الله خير.